سلام تانكو كله سران سناقو السلام عليكم ورحمته منه وبركاته من الله تعالى أرقني إرقما جاله يا ربي ألتهي وعند قرره موتي موتو وني الدنيا خيرا يا الله رحمة ابنك يسبرا عدد مخلوقا برا وبهارا رحمتك قارين جنة ولرا حجرات يوم نبي نرا قانون دولقه أهل صحابرا مؤمن تون درا نساء ورجالا أرقن إرقما جالا قفتا ديني كنا نشوم واحدي فلمت أمة نبي محمد نتعزز ربي واحد الصمد أمته هندرا كن صدرقا قبدي رحمة ابنك من بلادتي الرهاجرات هم سمي فردي سيد الوجود أفضل خلق الله أرقن إرقما جاله نفكني ربي الحمد لله الحمد لله فنعم المولى أرقن إرقما جاله نفكني ربي الحمد لله الحمد لله فنعم المولى أرقن إرقما جاله فنعم المولى أرقن إرقما جاله فنعم المولى أرقن إرقما جاله أمة محمد تونو دبرسي فيلمت أمتا كان قرآن فارسي أبا فدف كني كام برا قبسي فهم لا يبصرون أغرتو سجامسي كنافا شكري ساجد أددهبسي وقانغه ولتمونو نانسي عمرين وديرسي كنوا الحمد لله أرقن إرقما جاله إرقا قباب جوسي سنة قيسسوف مكا إرقما ربي أماس دبسوف أدوي دين إسلام الرسنو فينتهسو مسو مجلنا جري واقن دهسو وانا مودا قيانا رانو ديسو بركنا كيسا وري وابرسو واما كا إرقما إلهي ترهسو في الميدان باسني نموني دقيسو ربي سياب الليسو وادوي رسولا أرقن إرقما جالا جاهلية أوروبا توارسنو تتوكا درسورا دانكا سيديني كينيا كوكا زبنا مواي إرقما خالقا إنيوما رسولا وانباليسو مكا فيلمي هجتني غرغورا مالكان qabsootu majira warri qalbiin kaka inkaani isaanii maqaan durguddisee maulaan arganne ergamaa jaala nagaaf rahmanni isaanirraa jiraatu malaayina lubbuun fidaa isaanii baatu ergama rahmata hundaaf laphee baatu lubbuun koo haaliin koo fidaa isaanii ataatu waggaa kuma tokkoof dhibbaa afur guutuu hordoftoonni isaanii dabalaa jiraatu waan rabbiin ol qabee qaqqabuun hin taatu akka fedhe taatu wal dabalaa bulaa arganne ergamaa jaala aduwwiin isaanii yoomuu adamaatu